انا توا قاعده نحي في الفرنين نتاع القرنيط باش نصبطه باش يطيب بالكدا ونكسكسوه وهكا قصير. الله ربي يبارك لك. كان منك لك انت نحب نحيي كل حره قاعده تخدم بعرق جبينها، ربي يبارك لك. ربي ينورك. شنو هي الامور لنا في المرشي؟ والله يعني ديما الحمد لله الحمد لله حتى عن نفس. وسط هكا الحواتة والبياعة ولا لاقي رواحتك ولا؟ ما يحسبونيش امراه، يحسبوني راجل في وسطهم. ديما نشكروا نستحمدوا.